مساء الخير عليكم أعزائي المشاهدين، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم حبة طبطبة. احترم نفسك. احترم نفسك، على فكرة دي مش إهانة، دي نصيحة. نصيحة لو نفذتها هتحمي قلبك وكرامتك ووقتك. النفس اللي بتحترم نفسها بتعرف تقول لأ، وبتعرف تمشي من غير ما تبص وراها. في حاجات بنعملها مش عشان احنا راضيين، بس علشان خايفين نخسر الناس أو نبان وحشين. بس اللي بيحترم نفسه ما بيقللش منها علشان يرضي غيره. ما تعتذرش لحد انت مش غلطان في حقه. الاعتذار مش واجب لو انت اللي اتظلمت. وما تروحش المكان ما عزمكش فيه وتقول عادي، انت مش زيادة عدد. ما تحاولش تفرض نفسك على حد مش مهتم بيك أصلا. انت مش حمل زيادة على حد. ما تقللش من نفسك عشان مش شبه الناس. كونك مختلف مش معناه انك أقل. احترم نفسك، هو درعك، هو اللي هيخليك تمشي من حاجة مش ليك، أو تبعد عن ناس ما قدركش، وتحافظ على نفسك وسط اللي بيستهينوا بكل حاجة حلوة فيك. حب نفسك وقدرها، هي اللي شالتك في الوجع، وهي اللي فضلت تحاول. انت مش محتاج تثبت لنفسك انك كافي، انت كافي لانك فضلت محترم نفسك وسط الناس نسيت تحترم هي نفسها. صدقوني في حاجات لما تعدي نفسك فيها بتحس بعدها انك سايب جزء من كرامتك وراك. قول لأ، ولو اتضايقوا يبقى هما اللي كانوا مش قدك. قولولي ايه اكتر موقف حسيتوا فيه انه اتعديتوا حدود نفسكم وانتوا كنتوا بتراضوا حد، وهل بعد كده حسيتوا انكم كنتوا تستاهلوا اكتر؟ خلي في قلبك حبة طبطبة، بس قبل ما توزعها على غيرك وزعها على نفسك علشان تفضل تحترم نفسك حتى لو اللي حواليك مش قدك. أنا رشا علي، ودي كانت طبطبة النهاردة. أشوفكم في الحلقة الجاية إن شاء الله.